اليوم خل نطلع كذبة السودان وربعه. يا الله. ايه فرحان فرحان لان باكر راح يبلش. باكر وين المفر؟ باكر هي باكر عقب باكر وين راح تروحون؟ وين يا زبابيق؟ وين تطون وجوهكم؟ يا الله يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ال live يابا شباب التيك توك، هي على المواقع، على كل المواقع، مو بس على التيك توك، على كل المواقع شاركوا، على كل المواقع. تحياتنا لكم جميعا. اخوان تعرفون اليوم نزلت منشور اني وشفتوا الحكومة العراقية متحزمة وفرحان، والسوداني مستقبل، خلينا نسولفها بالعامية، والله خطية ذول الحكومة. اخوان صار تقريبا 4 ايام او 5 ايام على مود السجناء مال العراقيين المسجونين في المملكة العربية السعودية، وتعرفون صار أكثر من سنة و4 أشهر، وش قد صارت وساطات بالعراق ومسؤولين، والسوداني مرتين راح وقعد ويا رئيس السعودية وسفارات ومراسلات، ما حد عبرهم، ما حد يحترمهم، ما حد يستجيب لهم. اي نعم، لان ما محترمين بالدول، صدقوني بالله ما محترمين. صارت المناشدة عن طريق صباح العراقي من قبل عوائل السجناء، وتحركت من ضمن المنظمة باسم المنظمة واسم العراق والشعب العراقي. فالحمد لله والشكر الوساطة صارت عن قبل، تحياتنا لهم أهلنا بالإمارات، وعن طريق السفير السعودي في ألمانيا، واتصاله كان بوزير الخارجية السعودية الأمير فيصل، تحياتنا له وزير الخارجية السعودي، وتدخل تدخل مباشر. والبارحة صار اجتماع عندهم.